واش نقول لك سمير، هاد الشيء هذا اللي سمعته زعما الصراحه جاني بيزار ان هاد السيده هادي تتعامل معاك بهاد الطريقه هادي. ما فهمتش والله ما فهمت، يعني كاع هادشي اللي عاودت لي عليها والوقفه اللي وقفت معاها وانت كتبغيها، باين عليك بلي كتبغيها من القلب ديالك، غير الحاله ديالك يعني كتبين داك الشيء هذا، يعني سبحان الله العظيم وصافي، سبحان الله العظيم. وشنو نقول لك يا سمير، الله يصاوب الله يصاوب، الله يجمع شملكم، هاد الشيء ما نطلب صراحة. سمير والله ما تستاهل هاد الشيء هذا الصراحة، حيت انا راني قريت معاك ونعرف كي داير الشخصية ديالك والعقلية ديالك وولد الناس. انا ما فهمتش لهاد السيدة هادي كي دارت، ما فهمتكش، ما فهمتش والله العظيم. ما عرفتش شاهيناز، واش انا اللي في يدي ولا هي؟ انا راني حكيت لك وقلت لك ها السبب علاش، ولكن انا ما قصدتش انني نجرحها بهذا الشيء اللي درتو معاها صراحه، والله ما قصدت شاهيناز. لا سمير، انت راك ما غلطت في شي حاجه، واي راجل كان في بلاصتك كان غادي يعمل نفس الشيء اللي درتو نتايا. هي ما فهمتش، ما صراحه ما كرهتش ندخل بيناتكم سمير ونحلكم هذا المشكل هذا، ولكن سي دوماج جيتني في واحد الوقيته اللي الخدمه عندي مزيره بزاف وما نقدرش ندي حتى نهار تاع الكونجي والله العظيم. لا شاهيناز، بلا ما تبرزتي راسك، انا العلاقه ديالي بتوريه صافي سالات وعمر ما نفكر انني نرجع لها ولا ترجع لي، حيت ما شتيش التصرف اللي تصرفته معايا، وانا راكي عارفه الشخصيه ديالي كي دايره. لا سمير، ما تقولش هاد الهضره هادي، الناس راهم كانوا مزوجين وطلقوا ورجعوا لبعضياتهم. لا قادر سبحانه وتعالى يدير شي سبب بسيط وترجعوا لبعضياتكم. لا ما تقنطهاش على راسك ويكون خير ان شاء الله. غير الحاجه اللي نوصيك عليها سمير، ما تضغطش على النفسيه ديالك حتى لهاد الدرجه هادي، حيت راه باين داكشي كلشي في الوجه ديالك. حاول جيت لهاد البلاد، حاول تخرج، حاول تسارى، حاول تعرف على ناس جداد، حاول باش ينسيوك في الهموم وفي المشاكل. اما الحب سمير راه حتى شي واحد ما يقدر ينسيك فيه، حيت انا ما نكذبش عليك، حتى انا مجربه. كيفاش شاهيناز ما تقولي ليش تنتي نفس داكشي اللي صرالك تنتيا؟ شوف نقول لك سمير، بلا ما نزيد كلمه، يهمك بركات، حتى انا فاتت عليا، ولكن الحمد لله قدر على المشكله ديالي وصافي، خرجت بداك الشيء الحمد لله، وليت الخدمه ديالي عادي نورمال. ولكن مره كنفكر داك الشيء، ولكن معليش هذه هي سنه الحياه. رقدوا نتوما اللي هانيين والشخرو، واش بحالي انا اللي راني نخمم في هاد العقيصه وعروستها وبنتها؟ يا بويا حنيني راهم قالوها، قال لك ينعس الغني ولا نهاني. ايوا غانيين وهانيين، علاش ما تنسيش لاله راضيه انت وبنتك، علاش ما تنسوش؟ ايوا انت يا لاله زبيده درتي قرنك بقرني. ايوا غادي نشوفوا يا شكون اللي راه يصوني لي في هاد الساعه الثانيه. ربي تسمعنا اسمع الخير يا ربي، ربي تسمعنا اسمع الخير. والو يا شكون معايا؟ انا الجلالي، انا حسنه الجلالي، الله يخليك ما تقطعش عليا، خليني تكمل الهضره اللي بغيت نقولها لك، وإلا بغيت تقطع الله يخليك الجلالي. وقيله انت هبوله مع راسك، الناس نعساو وشبعت نعاس ودرك انت بانت لك في الجلالي باغيه تقولي لي واش تقولي لي؟ وراني قلت لك تضربي على هاد النمور، وراني قلتها لك ولا ما قلتها لكش؟ يا ويلي استغفر الله، بعيديني واش بغيتي لعندي؟ انت يا كاع كنتي باغيه تديري العمر وربي نجاري، وبغيتي عاد تقولي لي واش غادي تقولي لي اللي تنقال لك ان شاء الله؟ درسي عليا تعاودي تصوري في هذا النيميرو يلا. والله الا قطع عينيك حسنه. لا الجلالي صافي كرهك، ما بقاش كاع يحملك. لا خصني ندير شي حاجه، ضروري خصني ندير شي حاجه باش يولي لي الجلالي. لا هادشي لا ما تقبلتوش نهائيا. علاش الجلالي راك دير فيها هكا؟ علاش اخي هذه مالها؟ راها غير تالباني في التليفونات، واش بغات لي يا خويا؟ درك عاد يبان لها الجلالي. اللي كنتي تعاري فيا وتقولي لي الشارف يا الهرف قبلت عليك
وانا واش نديها فيك ونديك سيدك ودرك يبانت لك في الجلالي. يا والله عليا لا ضحكتي. خير راك يا خير عتقي الموقف. راني غير انا والشيطان اخيرا. روح تبعدني والله لا تصنت لك. يلا لا تخت عليا لا انت ولا ديك حسناء. يلا خيره ديالي لا غيرتها. الله ينعيك ويخزيك الشيطان. الله ينعيك ويخزيك الشيطان. ما تفكر في ولا الجلالي فكر غير بخيره. بخيره الجلالي خيره واه ما كانش اللي هزك كد خيره وما كانش اللي وقفت معاك كد خيره. بعد عليك المصيبه الكحله هذيك راها كلوشاره هذيك وفيها غير المشاكل. لا خالتي الوزن حشومه كاع يعقدوا ما نديروا العشاء لا والو، راه ضروري نديروا شويه الفال، ضروري نعرضوهم للعشاء ولا الغدا. واش قلتي؟ يا واش نقول لك يا رزيقه بنتي، واه عندك الحق بنتي ضروري لابد بالعشاء ولا بالغداء. ايوا صافي خالتي غادي نقولها لحمد خويا. سلام السي الميلود، كي راك داير؟ لاباس عليك؟ ايوا قال لك بلي دفنوه مزاروه ياك؟ كاع ديك القتله درتها لي وما سولت ما جيت ما طليت، ولكن معليش ماشي مشكل. غير اللي بغيت نوصل لك السي الميلود، غير عقل وشوف اش درتها، ما ديش تحس مع راسك تتقعد من جهتك. صحاب لك نسيتي هاد الشي هذا اللي درتو فيا ولا؟ راني والله ما نسيتو. وما صحاب لك انا دي نمشي نشكي ولا تقول راها شكات ولا لا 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 لا. كيما انت درت لي هاد الشي تا انا عندي الرجال اللي مورايا ويديروا لك اكثر من هاد الشي هذا. سمعت؟ اسمعي نقول لك يا الميلود راه ما كيتهددش الا راه يقول لك البال ديالك هديه. سمعتي؟ المره اللي فاتت راني خليت لك ديك العمايره لاصقه. هاد المره اللي جايه الله غير طيرتها لك. وغير زيدي تحكي عليا. روحي بعديني واعطيني الثقه. هذاك الشيء اللي درته لك راه كي والو مع داك الشيء اللي درتيه في اختي. سمعتي؟ كتجيب لي الضحكه بهاد الكلام. درتي لاختي؟ وشنو درت لاختك؟ اختك واش راها بزا كترضع صبحها ولا؟ وزايدون دارت داكشي بالاراده ديالها. اسمع نقول لك، راه وصلني واحد الميساج بلي اختك حنانه دي تزوج. كاع ما تحلمش لا انت ولا هي، والله الا مع ناسها. سمعت؟ والزواج عمرها ما تحلم به نهائيا. اسمعي نقول لك هاد الكلوشير، ايوا الا سميتك نهيله دوري بجواي اختي حنان وشوفي واش غادي يخدم فيك السي الميلود. يا والله تنمشي على امك بالمؤبد. يا سمعتي؟ ولا انا راه ما عندي والو نخسرو. يا سمعتي؟ وزايدون انا كاع الناس الا هضروا راجل جات عليا. يا ماشي كيف يا المكشوفه يا المبهدله. خلعتني كلشي اللي راه يترعد وكلشي اللي راه يرجف. المؤبد كيمشيو له غير رجال، ماشي الشمايت بحالك يا الشماته. وانا داكشي اللي غادي نديرو في اختك عمرها ما حلمت به. الله يهنيك. صبري يا نهيله راني جايك ونوريك واش راجل ولا ماشي راجل. يا سعيده بنتي مالكي؟ راني عييت نتسناك درك تجي تبالي لي كاع ما جيتيش. واش ما تجيش تنعسى بنتي؟ ما واش نقول لك يا والله الا راني لقى على خالتي العاليه مسكينه تبان لي غير تدخل وتخرج في الهضره، وراني خايفه اما الا تمشي تحل الباب وتمشي تخرج على برا. ومقبيله وانا معاها قلت لها يلاه تنسي معانا والو، قالت لك الناس هنا في بلاصتي. ايوا خليتها تادتها عينها اما عاد وجيت مسكينه والو. اما العقل مشالها والله الا مشالها العقل. ايوا سعيده بنتي انا راني حسيت بها ماشي تال تما. ايوا بنيتي الله يجعل ربي يشوف من الحاله ديالها مسكينه وصافي. انا راني نخمم غير خالتك خيره هي الذي تحصل فيها. كون غير بعد خالتك خيره عندها شي صحه. عندك الحق اما خالتي خيره مسكينه هي اللي هادي كي قال الاخر تحصل فيها. بغيت نسولك اما واش ما عندها عرايسات ما عندها اولاد؟ يا بنتي واش ما عندهمش القلب على امهم؟ يا سعيده بنتي الله يطلب في هذا الوقت هذا يطلب جوج حوايج، يطلب الصحه ويطلب الذريه الصالحه بنتي. عندها بنيتي الولاد وعندها العرايسات وفين راهم ما نعرفت. يا بنتي هاد العرايسات واش ما فيهمش الحنان اما؟ قولي لي مخليينها مسكينه هكا عند الناس ماشي ناس الجيلالي راه ولدها. ولكن يا بنتي باز قلوبهم الله الا باز. انا ما نكذبش عليك اما كون عندي العجوجه زي ما قلت كون راني مزوجه وعندي العجوج والله انا نهزها فوق راسي، وإلا ما قدهاش فوق راسي ندير لها كتانه وكي قال الاخر ونديرها في ظهري. حشومه والله الا حشومه. وتا هما زعما راهم يولدوا وراهم يربيو. ربي يا ربي انا القلب ديالي فاش سبحان الله العظيم يشفني الواحد بحال هكا
والله الا بيني وبينك كان ماشي برا كيشتكي دايره العقليه ديالو مين ينوض في حاله، وكان ديناها معنا مسكينه تجلس شي ايامات. سعيدة بنتي أنا ما نكذب عليك، ما قاد أنا على مسؤولية. كانت عندي الصحة بنيتي عندي الخير، ولكن فين راها بنيتي الصحة فين راها؟ فين راك غادي خويا؟ فين غادي في هاد نصاصة الليل؟ ياك لاباس؟ واش كاينه شي حاجه ولا؟ سمعي نقول لك حنان اختي، راني غادي عندك المسخه راها صونت لي في التليفون وسخسختني ما خلاتليش بالمعيور، وراها عايرتني قالت لي ماشي راجل. ايوا اختي راني غادي عندها باش نوريها واش راجل ولا ماشي راجل. لا الميلود اخويا واش راك دير؟ هي راه دارتها بالعاني هكا، راه مدايره لك شي من داف ولا ما تمشيش عندها خويا، الله يخليك خليها براسها، راه بالصفه دي تبقى تعايرك وتصوني لك في التليفون. لا الميلود اخويا لا، ما تضيعش المستقبل ديالك عليها، هي كما قلت هذيك راه مسخه وراها عارفينها الناس كي دايره، بلا ما توسخ راسك عليها. الله يخليك اخويا الله يخليك. اسمعي نقول لك حنان اختي، كتعرفي بلي خوك راجل ياكي ماشي شماتي، وحق الرب العالي هاد النهار غير نوريها واش فيا الرجوله ولا ما فياش. غير صبري راني غادي لها، يا والله معايا لا تسالكت هاد الليله، واللي بغاتو راني معاها فيه. لا الميلود الله يخليك اخويا فكر بعقلك وهدن راني عارفه الهضره ديالها راه صباتك ولكن اخويا لا ما تمشيش، راك انا مشيت هجمت عليها للدار ديالها وكانوا الشهود وكلشي، راك والله غير غرقاتك. لا خويا الله يخليك وانت راك عاد باغي دير المستقبل ديالك وباغي تعيش حياتك. الله يخليك يا الميلود اخويا الله يخليك، اسمعني الهضره ديالي. اسمعي نقول لك حنان اختي، انا نعيش الحياه ديالي نعيشها بالرجوله اختي. واش انا مرا كلبه يا حنان اختي تقول لي الشماتة وماشي راجل؟ يا والله حتى نوري لباباها الرجوله كي دايره. بالصحة حياة، بالصحة. الله يسلمك. حياة ملي كتعاملي معايا بهاد الطريقة هادي واش ضرتك بشي حاجة؟ قولي لي الا عندك شي حاجة عليا ولا قولي لي باش نعرفو شنو درت لك. هادشي اللي بغيت نعرفو انا ميمون، قولي واش راك مخبي عليا؟ الا بغيت ترتاح ونرتاح حتى انا، وقولي الحقيقه وصارحني وشنو كاين وشنو راك كاين ودس عليا. شوف حياة، انا كون كانت شي حاجة اول وحدة اللي نقولها لها هي انتي، وانتي عارفة هادشي هذا، راه ما كاين حتى شي حاجة، راه غير الشيطان ولد الحرام الله ينعل ويخزيه راه معمر لك الراس ديالك ليا. كوني على يقين حياة، الا كانت شي حاجة ولا راني ما ديش نخبيها عليك. الله يخليك حياة. شوف ميمون، انا ملي كنهز عينيا في عينيك وكنبقى نشوف فيك كيبان لي بلي راك مخبي ليا شي حاجه. ما تقوليش ما راني مخبي لك والو، انا شحال ما بقات الحقيقه دي نعرفها، ولكن ميمون من الاحسن الا بغيتني نرتاح وكنت عزيزه عليك قولي وشنو كاين، قولي بلا ما تبقى تدور تهرب. شو بغيتيني نقول لك حياة؟ بغيتيني نجبد غير شي فكرة من البال ديالي ونقول لك؟ الله يهديك حياة، نال الشيطان. الله ينعلو ويخزيه. بردي المات راه مجبادين، غير وحده ترد على وحده. الا كان غير شخير ما كانش اللي يقد لكم عليه نتوما هما الوالا. كان يديروا شي سباق زعما في الشخير ولا بنيتي نتوما ديو ديك جائزه تاع الاوسكار ولا كيقولوا لها. من البيت الله يسر هما درن ما كحلت به ما شتو. هاد الليله غادي نبات هكا عينيا مبرقين. يا بويا ما عرف هذا التيرمو فيه شي قطران تاع القهوه ولا ما فيش اصلا. ما جانيش النعاس والله لا. ربي شا راه يستناني عاد تاني غدا مع الصبح، واش جاي يفوت عليه يا نهار غدا عاوتاني غادي يصبحوا دايرين النوبه. تماما هاد الليله غادي تبان عين هاكا مبرقه. خلا داني وتبرادي وشكون يسكت هاد الماطر، شكون يسكتهم؟ يا سيدي ربي، واش هذاك كنيف اللي عندهم ولا واش تابردين؟ واش خير الله يستر كون تخرجي من الكون تسمعيش خيرهم، وحده ترد على وحده بحال راهم جايبين الصف. بويا سلوى بنتي مالكي ما جاكش النعاس ولا؟ واش راكي فايقه تا دركي؟ ما جاني النعاس اما. ايوا قلت نمشي للصاله نشد التلفازه ونتفرج شويه. لا وعسى يجيني النعاس هكا في البيت ديالي ما نتقلب والو، ما جانيش كاع النعاس، ما عرفت مالني. مالك سلوى بنتي؟ تبالي لي ملي جيتي قبيله وانتي ماشي على الخاطر ديالك.
لا لا ما مالي والو، غير النعاس هكا مشالي ما عرفتش علاش. راكي عارفه ما مشي خطره هكاك بدا يطير بحدو ما يبغيش يجيك. غير روح اما تنسي روحي، انا غادي ندخل الصاله نتفرج. ايوا يلا ها بنتي تانا نتفرج معاك شويه، تانا درك راه مشى عليا واش غادا يجيني. راكي تقول حنان فين مشى عند المخنية وعند المرزية؟ يا خيتي هذا واش راه يدور على الحبس؟ واش بغا يمشي للحبس؟ يا بويا واش نخرج درك كيف هاد اللي ندور عليه؟ ما عيط كيما ندير له، عيط باش نقبضو والو ما قديتلوش. اما مشى يفوت فيها الشفطيحه والله غير مشى للحبس وعقلي وقولي جالسه هنا. تعرفي كي يخرج داير ولا خرج يرجف. يا بويا غدا حبيبه تدي القفان الحبس غدا ما فيهاش الشك. الله يستر اما الله يستر، الله يسمعنا اسمع الخير وصافي. يا ولا لا نهيلة، ايوا نزلي ها واش الشماتة جا، ايوا نزلي نوريك الشماتة واش كيسوى. نهيلة ونهيلة هودي يا امك هودي عند سيدك الميلاد هودي. متابعين ديالنا العزاز، هنا صارت الحلقه نتاع اليوم سلسله التوريه. نتمنى الحلقه نتاع اليوم تكون عجبتكم ونالت الارضاء ديالكم. موعدنا غدا ان شاء الله مع حلقات جديده. خوتي خواتاتي العزاز، ما تنساوناش بواحد الجيم وبواحد الكومونتير، واللي جديد في القناه تابونا، وما تنساوش باش تبارطاجيو القناه مع الاهل ديالكم والاحباب ديالكم باش تكبر العائله. خوتي خواتاتي العزاز، كنشكركم بزاف على الكومونتيرات الزوينين اللي كيشجعوني وكيحفزوني باش انني نزيد ونوصل في هذه السلسله، في سلسله بنات العم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، والله لا يخطيكم عليا يا اغلى متابعين. خوتي خواتاتي العزاز، كنشكركم بزاف والله لا يخطيكم عليا يا اغلى متابعين.